السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا شمس الدين حسن الشقري من باكستان. اليوم أنا سعيد جدا لأني حصلت اليوم على فرصة التحدث باللغة العربية مع الدكتور ألكسندر كي. هو الحاصل على دكتوراه في الأدب العربي والدراسات الإسلامية، والأستاذ ما شاء الله والأستاذ المشارك في الأدب العربي والأدب المقارن في جامعة ستانفورد. للدكتور ألكسندر كي كتاب رائع وعلمي ودقيق عنوانه اللغة بين الله والشعراء، وله أيضا مقالات علمية حول العناوين المختلفة في الرسائل العلمية العالمية. أرحب بالأستاذ عند وصوله إلى باكستان. شكرا لك على منح وقتك الثمين لقناتنا وحدة الإنسانية.